اخوان، هاي الحدود، ما نريد شيء يستورد من الخارج. صار سيدي. قلتم من الحكي هذا؟ انا سيدي، اني. ليش قاعد؟ قوم وقف. سيدي، اعذرني، والله تعبان وقعدت. تعبان؟ شوف شنو هاي ستوته، شو محمله؟ لا يا الله، هاي سيطرة، هاي سيطرة، وانا محمل طماطم مستورد، شلون بيه؟ خلش من الطماطم حتى ما يشوفونه. اقف، شو محمل؟ شو محمل؟ والله سيدي محمل طماطة. يعني مستورد طماطة؟ مستورد طماطة سيدي. ستوته وين تستورد؟ بس انا جبت التريلات ذني. يا تريلات، انت بحدود، راح اعاقبك، لا تاكل صندوق طماطة، لا احجز ستوته. تحجز الستوته؟ لا يا عم، اكل صندوق طماطة. يا ابوي يا ابوي. لك تعال، ما تمشي. والله سيدي بكان اخوي ابو شاكر محمل تريلا فلفل حار. فلفل حار؟